السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى ان شاء الله هنعمل معاكم الجاتو شاتو بطريقة يعني ما شاء الله سهلة وبسيطة خالص، وطالعة بقى روعة كده وجميلة زي ما انتم شايفين. وصوص الشوكولاتة بقى كده منها فيها بصراحة كان تحفة وهشة وغرقانة كده بالصوص. اتمنى بقى ان شاء الله الفيديو بتاع النهارده يعجبكم وتجربوه. هندخل بقى على الطريقة على طول عشان ما نطولش عليكم الفيديو. هنحط بقى كل حاجة في الخلاط. هنحط كوباية سكر، كوباية لبن، نص كوباية زيت او كوباية الا ربع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وهنحط 3 معالق كاكاو خام. هنضرب بقى الخليط ده كويس في الخلاط ونرجع لكم. اهم حاجه نضربه كميه حلوه يعني عشان السكر يدوب. هنا بقى الخليط بعد ما ضربته هنشيل بقى منه كوبايه. دي بقى اللي هنزين بيها الوش. هندخلها بقى في التلاجة ونعمل بقى بقيه المكونات بتاعتنا. هننزل بقى بالبيض، 3 بيضات وعليهم فانيليا. هنضربهم بقى كويس برضو في الخلاط ونكمل بقى معاكم الطريقه بتاعتنا. وهنا بقى كوبايتين ونص دقيق، عليهم معلقه كبيره بيكنج باودر ورشه ملح. انا طبعا نخله الدقيق، اهم حاجه في الكيكه نخله الدقيق. وهنقلبهم بقى كويس كده مع بعض وننزل بقى عليهم بالخليط اللي احنا عملناه في الخلاط. نقلب بقى الخليط ده كويس بالمضرب كده. هنا بقى الخليط ما شاء الله بقى جاهز معانا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنقلبه تقليبه كده بالاسباتيولا عشان لو في يعني دقيق ولا اي تكتلات تحت تختلط مع كل الخليط يعني مع بعض. هنا بقى جاهز. جبت بقى الصينيه اللي هندخلها الفرن ودهنها كده بالفرشه زيت. هننزل بقى بالخليط فيه. ده القالب اللي هو الوسطاني من اللي هما بيبقوا التلاتة دول. نمشي بقى بس كده بالخل عشان لو فيها اي فقاقيع كده هوا او اي حاجه تطلع الكيكه بتاعتنا يعني ما شاء الله هشه كده وحلو. ندخلها بقى الفرن على درجه حراره 170. هتقعد حوالي نص ساعه، ممكن كمان 25 دقيقه لان الصينيه ديت كبيره. هنا بقى خلاص بعد ما طلعت ما شاء الله بختبرها كمان معاكم بالخله. هنسيبها بقى تبرد خالص وبعد كده بقى ننزل عليها بالصوص اللي احنا شايلينه في الاول. هنا بقى بعد ما بردت هنعمل فيها بقى كده فتحات كده بالخله بتاعه الشيش طاووق او بشوكه عشان الصوص يدخل جواها كده يتغلغل جواها تبقى كلها واخده من طعم الصوص زي ما انتم شايفين كده. هنا ما شاء الله الصوص بقى كان في التلاجة مسك معايا شويه. نزلت بقى بيه كده على الكيكايه بتاعتنا. هنسويه بس كده على الوش الصينيه. هنقطعها بقى معاكم عشان حبيت بقى نزينها كده زي ما شفتها في اول الفيديو. اللي مش حابب بقى يزينها عادي هي تتاكل كده بتبقى تحفه.
هنا بقى بعد ما خلاص قطعتها هنزينها بقى، هنحط على كل مربع كده شوية بش جوز الهند. وكان عندي بقى شوية شوكولات شيبس كده، هنحط بعد الحبات كده ايه فوقيها. يعني عملنا جاتوف بطريقة يعني سهلة وبسيطة ومخدش اي وقت، وطعمها بصراحة كانت روعة. زي ما قلت لكم حركة التزيين ديت اختيارية، بس انا يعني حبيت ايه ازينها يعني معاكم تاخد شكل كده. الشكل بقى النهائي بتاعها هنطلع بقى حتة معاكم في الطبق عشان تشوفوها من قريب. ما شاء الله زي ما انتم شايفين هش خالص. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. طلعت كمان حتة برضه عشان تشوفوها. ما شاء الله الكيكة هشة خالص وطرية، والسيوس بقى نازل حواليها كده، بصراحة روعة. بتمنى بقى ان شاء الله الوصفة تعجبكم وتجربوها، ويكون الفيديو يعني كان خفيف كده عليكم. ما تنسوش بقى دعوة لاخواتنا في فلسطين، ربنا ينصرهم يا رب. ولو الفيديو بقى عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. جبت الشوكة بقى عشان ندوقها كمان معاكم، اوريها لكم كمان ان هي هشة خالص وجميلة، وزي ما قلت لكم كان طعمها تحفة. مع الف سلامة.